جاهزين ولا لا؟ هالحلقة من سالو مرتي ما بتشبه أي حلقة. ميكرو perruque. سالو مرتي بطيخ. عيلة على فرد ميلة. face painting. اوتشيماتا. اوتشيماتا. المشتركين فيها أطفال مميزين بكل المجالات. مثال الطفل لبنان اللي بنتشرف فيه وبنفتخر فيه. لأول مرة بتاريخ البرنامج نجومنا هن أطفال بيمثلوا أبطال العالم بالحسابات الفورية وأيضا بالجودو. هول أبطال سألوا ال kids. You are the champion. الجمعة بعد الأخبار على ال MTV.